عليكم. نكملوا التمرين ديالنا اللي كنا بدينا قبل هاد ليكزارسيس 2. كنا خدمنا هاد لي فورمول هادو كاملين. كنشوفوا نفكركم كنشوفوا واش سي اون فاريابل سي اون فورمول بروبوزيسيونيل واش ولا لا. الا كانت فورمول بروبوزيسيونيل كنعطيو لا لونغور كنعطيو لا هوتور. الا ما كانتش كنقول راه سوني با اون فورمول بروبوزيسيونيل وصافي. اش اللي كاين؟ خدمنا من 1 حتى ل 8. دابا ان شاء الله غادي نخدموا 9 و10 حيت هما شويه طوال. قلت نديرهم فيديو بوحدهم باش ما نكثرش عليكم في الفيديو اللي قبل. هذا ما كنبداو على بركة الله. نبداو لا نوفيام غادي نكتبها هنايا باش نكتبها باش نبقاو دايخين بالوراق. لا نوفيام 9. بون ندير كاع بوز باش ما نطول. مزيان. اذا هنا كتبت لا فورمول اللي عندنا لا فورمول اللي عندنا. دونك هادي واش بعدا سي اون فورمول ولا لا؟ امتى كنعرفوا واش سي اون فورمول ولا لا؟ هي ملي كيكون عندنا شي بارونتيز محلول. الا حليناه كيخصنا نسدو بابا. الا ما كانش هاد القضيه دونك سوني با اون فورمول بروبوزيسيونيل. مزيان. دونك هنا عندنا حليناه هنا سديناه هذا هنا حليناه وهنا ما سديناهش. دونك هادي راها سوني با اون فورمول بروبوزيسيونيل. فوالا هادي هناوك منها. هادي سوني با اون فورمول بروبوزيسيونيل. تحطق وتقول مزيان نيت حيت راه طويله. الا جيتي تحسب لها لا لونغور ولا هوتور غطول شويه. اللهم من هنا كتلاحظ بلي راه انت عندك هادي محلوله هنا مسدوده هنا، وعندك هادي اللي هنايا هاد الكبيره هي محلوله هنا ومسدوده هنا، ولكن هادي الوغ كو هادي محلوله هنا وما مسدوداش. دونك هادي سو ني با اون فورمول بروبوزيونيل. مزيان. دوز دابا العشرة والأخيرة. بون لا ديزيام عندك A ou عندك B implique non C ou non ديال B implique A. عندك هادي. دونك عندك هنا البارونتيز محلول وهنا مسدود. هنا محلول وهنا مسدود. مزيان. هنا محلول هنا ومسدود هنا. مزيان. وعندك كلشي لوجيك. عندك هادي هادي لا نيغاسيون ديال هادي. دونك tout est logique. دونك هادي c'est une formule بروبوزيسيونيل. هادي راه كنعكز نكملها دايره بروبوزيسيونيل زعما. مزيان. دابا نديتيرمينيو ليها لا لونغور ديالها. لا لونغور elle vaut combien؟ la longueur هو le nombre de symboles اللي عندي في la formule à part les parenthèses. ما نحسبش les parenthèses لا ونحسب les autres symboles. هذيك هي la longueur. عندي واحد، عندي هنا جوج، هادي واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية تسعود 10 11. دونك لا hauteur elle vaut 11. مزيان. من بعد عندنا لا hauteur. لا hauteur هي شحال؟ كيفاش كنعرفوها؟ خصنا نشدو هاد لا فورمول نبنيوها انطلاقا من لي فاريابل بروبوزيسيونيل اللي عندنا. شنو هما لي فاريابل بروبوزيسيونيل اللي كيكونوا لنا هاد لا فورمول؟ بحال هكا شنو هما المكونات ديال لا فورمول مناش متكونه؟ من اين حروف؟ عندي ا عندي بي وعندي سي. هادو هما اللي عندي. دونك هما لي فاريابل بروبوزيسيونيل اللي عندي ا عندي بي وعندي سي. كنحطهم شويه لتحت ديال الورقه ديالنا. مزيان. من بعد كنبدا نكومبينيهم بدي او بدي زيكيفالونس دي زامبليكاسيون. ولكن ما عندي الحق نزيد شي سامبول حتى نطلع لواحد ليطاج سويفون. واخا ما عندي الحق نزيد شي حاجه على شي حاجه عندي حتى نطلع لليطاج اللي من بعد. مزيان. دونك اش غادي نحتاج باش نبني هاد لا فورمول ديالنا؟ ديجا غنحتاج هادشي اللي لداخل ديال هاد الاقواس. عندي بي امبليك نون سي. مزيان. ولكن ركزوا معايا الداخل ديال هاد الاقواس اللي انا غنخدم عليهم عندي نون سي. ديجا انا باش نبني هاد نون سي خصني سي نزيد على هاد لو نون، وباش نزيد على سي لا نيغاسيون خصني نطلع لليطاج اللي من بعد. دونك هاد سي باش نزيد على لا نيغاسيون كنطلع بان ليطاج. هادي نون سي. مزيان. دابا عاد باش خصني نطلع عندها بي. دابا نطلع عندها بي باش من بعد ملي عندي هاد الجوج هادو غادي نجمع بيناتهم بهاد لامبليكاسيون هادي. عندي بي وعندي نون سي. بي اي نون سي. دابا نقدر نجمع بيناتهم بهاد لامبليكاسيون.
وإمتى غنجمعهم نكومبينيهم في ليطاج سويفون. حيتاش هنايا نقدروا نبداوها من هنا، هذا هو ليطاج اف زيرو، هذا ليطاج اف ان، دونك ما نقدر نجمع بي مع نون سي بهاد لامبليكاسيون الا في ليطاج سويفون اللي هو اف دو. نكملو حنا كاع نكتبو لي زيطاج هما الاولين اف 4 اف 5. مزيان غنجمعهم في اف دو، نكتبو لي عندي بي امبليك نون سي. انا صايبتها، ها هي صايبتها مزيان. ابخي هاد هادي غيخصني نجمع هادي مع دونك نطلعها، راه ديجا عندي واجدة في ليطاج اف زيرو، نطلعها حتى ل اف دو. ها هي دابا ملي عندي وعندي هادي في لو ميم ايطاج غادي نجمعهم بهاد مع نكومبينيهم بلو سامبول و في ليطاج سويفون اللي هو اف 3. نحط او هادي بي امبليك نون سي. مزيان باش نبقى خصني نصايب هاد بي امبليك مزيان. باش نصايب بي امبليك خصني بي ها هي و ها هي، غادي نكومبيني بي مع بهاد لو سامبول ديال لامبليكاسيون. دونك عندي هنا بي وعندي خصني نزيد عليهم لو سامبول لامبليكاسيون، غنزيدو في ليطاج سويفون هما كاينين في اف زيرو بي و غنزيد عليهم لامبليكاسيون في ليطاج اف دونك يطلع ليطاج اف نيماج نفس اف 3 اف 4 اف 5. دونك هنا هادي في اف شغادي نصايب؟ غادي نصايب بي امبليك بي امبليك كومبينيت بي و كومبينيت بيناتهم بلو سامبول امبليكاسيون. مزيان دابا ملي ولات عندي هادي ها هي راه كاينه في ليطاج اف حتى حاجه ما كتمنعني بعدا غادي نحتاج. دابا ملي ولات عندي هادي نسطرو على هاد الخطر، ملي ولات عندي هادي اللي هي هادي ملي ولات عندي خصني نصايب لها لا نيغاسيون ديالها بعدا، ندير لها لا نيغاسيون. دونك ملي عندي هادي خصني ندير لها لا نيغاسيون باش نزيد على هاد انسامبل خصني نطلعها ليطاج سويفون اللي هو اف 2 شتا نطلعها ندير لها لا نيغاسيون. دابا عندي الحق ندير لها لا نيغاسيون هي درتها مزيان. ملي ولات عندي هنا دابا غادي يولي خصني ولات عندي هادي ها هي وهادي ها هي. دابا غير خصني نجمع هادي وهادي، خصني نجمعهم بهاد لو سامبول او مزيان. دونك خصني نجمع هادي وهادي بلو سامبول او، نطلع هادي نطلع لو ميم ايطاج مع هادي باش يوليو في نفس ليطاج باش نقدر نجمعهم من بعد. تولي عندي نو بي امبليك مزيان ولاو عندي في لو ميم ايطاج. دابا نقدر نجمعهم بلو سامبول او في ليطاج سويفون اللي هو اف 4. هو تولي عندي هادي اللي هي هادي نكتبها واخا تكون هادي على اليمين وهادي على اليسار وملي طلعو من ليطاج سويفون تقلب لهم بلايص ماشي مشكل. عندك بي امبليك نون سي غادي نجمعها مع هادي اللي هي نو بي امبليك غادي نجمعهم كيف ما قلنا بلو سامبول او مزيان. دونك هنايا ولات عندي لا فورمول ديالي ها هي صايبتها بنيتها انطلاقا من دي فورمول بروبوزيسيونيل من دي فاريابل بروبوزيسيونيل سمحولي. دونك باش نعرفو لا لونغور شحال كتساوي هو لو بلو بوتي ان تيل كو لا فورمول راه تبنات عندنا. دونك ناخدو اصغر واحد من هادو هما لازين اللي عندنا اصغر واحد منهم تيل كو متواجد عندنا تيل كو لا فورمول ديالنا راها مبنيه. دونك فين تبنات عندنا لا فورمول تبنات عندنا في اف 4. دونك 4 هي لا لونغور ديال لا فورمول ديالنا. نتمنى من الله انني نكون توفقت باش نوصل لكم هاد المعلومات هادو والله يوفق الجميع.